بدوري لزميلي الدكتور خالد شخير. الدكتور حامد مطر أخي الدكتور خالد شخير. شكرا للأخ الرئيس، والشكر موصول كذلك لزميلي النائب الفاضل الدكتور حامد المطر. الأخ الرئيس، في اللجنة التعليمية لدينا موضوعين مهمين جدا، موضوع ال50 طالب وموضوع طلبة العلمي والأدبي. بكل أسف الأخ الرئيس، الأخوان في التعليم العالي يتجاهلون توصيات الأخوة في اللجنة التعليمية. قدمنا توصية بالإجماع على إلغاء قرار ال50، وقلنا حق الأخوان في اللجنة في وكيل التعليم العالي والأخوة في وزارة التعليم العالي، إذا كان هناك مبررات علمية منطقية احنا ندعمكم في قراركم، لكن للأسف لم نجد أي قرار. بعد شهرين من المماطلة ووزير التربية يعلم بذلك، جاءونا في اللجنة التعليمية أمس وقالوا احنا رفعنا سقف ال50 طالب عن الجامعات الحكومية، وأبقينا ال50 طالب على موضوع الجامعات الخاصة، وهذه مماطلة. يعني الأخوان في التعليم العالي يعني اللي فهمناه منهم، هم ما قاعد يدعمون دعم أبنائنا الطلبة، هم قاعد يضعون عراقيل، ولم نجد أي مبرر أكاديمي أو منطقي. قلنا لهم إذا أنتم تجدون أن هناك جامعات عندها مشكلة، وقف هذه الجامعات، لا تعمم القرار على كل دول العالم. احنا اليوم مطلوب منا ندعم أبنائنا. القضية الأخرى الأخ الرئيس فيما يخص استكمال طلبة الأدبي والعلمي، قعدنا مع الإخوان في التعليم العالي والتطبيقي، والأخ وزير التربية شكل لجنة مشتركة من التعليم العالي ومن التطبيقي لبحث هذا الموضوع. تفاجأنا الأخ الرئيس أن اللجنة المشتركة اللي شكلها وزير التربية رفعت تقرير، وهو التقرير الثالث. هذا التقرير يوصي بإلغاء هذا القرار، بمعنى أنه يسمح لطلبة العلمي والأدبي باستكمال دراستهم. بعد ذلك يعني احنا هناك شبهات تدور على التقرير الرابع اللي تم رفعه لوزير التربية بلجنة لم تكن مكتملة النصاب. فلذلك الأخ الرئيس، نحن نعتقد في اللجنة التعليمية أن هناك تلاعب من قبل الأخوة في التعليم العالي، لذلك نطالب بتشكيل لجنة تحقيق. احنا 3 شهور تقريبا في المجلس، الأخ الوزير قاعد يعطي تعليمات وقاعد يوعدنا بإلغاء قرار 50 طالب وإلغاء قرار الأدبي والعلمي. نتفاجأ في الأخوة في التعليم العالي قاعد يماطلون، وهذا الأمر الأخ الرئيس قاعد يأثر على أبنائنا الطلبة. اليوم أبنائنا الطلبة قاعد يدرسون في كل جامعات دول العالم على الويتنج. يعني عندنا حالة عرضناها على الوزير وعلى وكيل التعليم العالي، الطالب حسين السيري، هذا الطالب معدله 83، الأول على الدفعة وكرمه سمو الأمير، ولهذه اللحظة معطل قبوله على موضوع ال50 طالب. فالأخ الرئيس، أنا طالب مجلس الموقر أن يفوض اللجنة التعليمية بتشكيل تحقيق فيما قاعد يدور في لجنة التعليم العالي. شكرا الأخ الرئيس.